Hi، السلام عليكم، كدايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، vlog جديد. المهم انا كاينه دابا في بيم. صراحة سالت لي شحال من حاجة في الدار وجيت نتقدى. غنوريكم داكشي اللي غادي نتقدى، شنو زعما كنحتاج الاغلبيه. اول حاجة غناخذها، ناخذ هاد les petits pains، كيكون زوينين في الفطور. اول حاجة بعدا. المهم هنا غادي نجي نمشي لواحد ال supermarché، خديت فيه طاس ديال الزراره والزيتون، ها هو. عاد دابا غنكمل داكشي اللي خصني. غناخد هاد القرعة الزيتون حتى هي. المهم هو خاصني مكسرات، هذا الكركاع. الصراحة ما كاينش اللوز، خاصني حتى اللوز. المهم انا راه قبل ما كنخرج من الدار كنقيد داكشي كامل اللي كيخصني، sinon مثلا بحال وسط السيمانة وقت ما تفكرت ان شي حاجة خاصني كنقيدها، باش فاش كنجي نتقدم ما كنوحلش، حيت الا ما قيدتش كنجي كنصدق واخده داكشي اللي ما خصنيش، وداكشي اللي خصني ما كناخدوش. داكشي علاش كنقيد هو الاول عاد كنجي نتقدم. ها هو اللوز. ما عرفتش صراحة هاد الماركة زوينة ولا لا، ما عمرني ديتو، نجربو. خصني الدجاج، ولا الدجاج كاينه وحده. هذا بيبي، هذا يا ربي تكون شي حاجة مزيانه. شحال فيها من كيلو هادي؟ فيها كيلو ونص. ياك ما قديم؟ ما عرفتش الصراحه، نديو على الله وصافي. صح بغيت الكفتة، ويني راه ما عرفتش من النوع ديال الكفتة اللي زوين. خصني نمشي نقلب، خصني نقيد سميتهم كاملين، راه كاملين داير فيهم ال solde. نقيد سميتهم باش نمشي نعرف شنو هي ديال شنو وحده مزيانه زعما. شوف الجبانه هي شي ديال الجبانه والشيفلور والدجاج البطاطا. دابا نلقى شي فلور ندي السميده باش نعزل المسمن والبطبوط. ندي جوج، غادي مفتوحة. هادي بلاصة les pâtes قطاني، الصراحة مازال عندي في الدار. ديال البودرين كتجي زوينة بحال الشكل ديال دانون. البيض باقي عندي. هاد الحليب هذا اللي ما عرفتش شنو هو الفرق بيناتهم الصراحة، كاين بزاف ديال الانواع. خصني الطحين، غنتوكل على الله وغندي هذاك اللي كنت كندير العام اللي فات اللي هو هذا. عرفتي شحال ديال الانواع هنا. خصني مايونيز، كيتشوب باقي عندي، غندي مايونيز، طحين باش نعجنو شي مسيمنات، شي بطيبيطات، شحال هادي ما كليناهمش، كلشي مفرقع. ناخذ ال maïs تقابل لي حتى هو صافي. هنا هادي مازال عندي حتى هي. دير هذا ديال الساندويتش. الزبدة حتى هي سالات ليا، ونديو الزبدة. بغيت هذا ويني كانت كيخسر سوجوك، كي زوين مع البيض. بغيت نفس الماركة ولا نلقى شي حاجة صغر منها. خفت ندي شي ماركة، راه كاينين ماركات هنا كثار، خفت ندي شي ماركة و ما تكونش بحالها. المهم هادشي اللي تفكرت دابا الصراحة، القطنيات داكشي ديال les pâtes الروز داكشي كامل باقي عندي. دابا غنمشي عند الخضار، نخلص هادشي ونمشي عند الخضار. المشكل التليفون 8% غيطفى من la charge، هو باش كنخلص الا طفى ثاني مشكلة، ما جهزتش معايا la carte. المهم الا بقى التليفون شاعل نصور لكم عند الخضار، الا ما بقاش التليفون شاعل ما عندي ما ندير. عرفتوا هاد les parfums واعرين، ما عرفتش الصراحة في المغرب واش كيجيبوهم ولا لا، mais عرفتوا واعرين حتى ديال الدراري، خطيرين خطيرين. اللي حدا شي بيم يمشي يشوف واش فيهم هادو، راه واعرين وكتبقى الريحة ماشي دغيا كتمشي. المهم راه جيت دابا عند الخضار، نجيب دابا ال dessert هو الاول. يلاه كحت السلعة، خصني ندي ال dessert باش نبقى نصاوب العصير، خصني نبقى نصاوب العصير حقاش هو اللي كيعطيني l'énergie. داكشي علاش جبت حتى الحليب. صراحة الخضرة ما كنكثرش منها، كنبقى ندي داكشي ديال 4 ايام 5 ايام، لحقاش الخضار حدا الدار كيعجبني نجي ندي خضرة جديدة. ندير شوية شوية من الحاجه، ندي l'avocat اللي توحشتها، ندي شوية ديال الماندالين، غادي ندي ال banane وغندي الحمض باش نغسل الدجاج، غندي خيزو. المهم ندي هادشي كلشي شوية شوية شويه. خديت الشوفله، دابا غناخد الخس. صافي راه كملت دابا تقريبا كلشي، دابا غنمشي نخلص. المهم صافي راه جيت دابا، راني طالعه غادا للدار، واخيرا ساليت عييت. دابا غنمشي ندير ديك المريقه ديال الدجاج والشفلور والجلبانه والبطاطا والزيتون. مشي هي هاي اختي، هادشي كامل هي التقديه ديالي. تليفوني 2% غيطفى دابا. نصبت الكامل مع شوية ديال زيت العود. دابا نصاوب العصير، نصلي هو الاول الظهر، غادي نصاوب العصير على ما طيب الكاميله ديالي نتغداو. هادشي مشهيه، هادشي ناكل شحال هادي مشهيه. كدير الحك ضعيف صافي. هاي المهم مبقيتش طليت عليكم. المهم راه طاب الغدا، تغديت، جات ديك المريقه شحال فنه، جات واعرة والله. غسلت الدجاج، ما درتش مازال العصير حقاش كيقول ما مزيانش زعما تشرب شي حاجة وانت كتاكل. المهم ما شربتش مازال العصير، قلت حتى نرجع. عندي دابا ال cours ديال الكيتار، غادي نمشي لل cours حتى نرجع عاد غادي ندير. صافي عرفتي فين الموت ديال الناس، ما يمكنش. عرفتوا هاد الجو ما تفهموا ليه والو. في الدار كنحس بالموت ديال البرد، خرجت دابا ما عرفتش واش لحقاش لابسه بزاف ولا ما عرفت، جاني الصهد. المهم انا غادي دابا باش ناخذ نتلاقى مع صاحبتي هي الاولى، عاد ناخذ البيس باش نمشيو لل cours. Kaç gün oldu saydım, kaç gece doldu saydım, her gün aynı dön, dön istersen. Şurayı.